وفي محاضرة النهاردة هنتكلم عن بعض التركات لعمل فيديو احترافي، والتركات دي بتفيد المدرسين ومنشئ المحتوى بحيث ان هو يعمل فيديو احترافي بيجذب المشاهد وبتخليه بيستمع للفيديو من اول ثانية لاخر ثانية. انت مدرس دراسات اجتماعية وبتشرح على خريطة، او لو انت مدرس علوم وعندك مثلا رسم جهاز هضمي وعايز بقى انك انت تشاور على الرسم ده وانت بتشرح، نعملها ازاي؟ عادي جدا، اجيب الخريطة الاول. طبعا هنا ادراج صورة. طبعا في الغالب انت الخريطة بتكون منزلها عندك على الجهاز، فهتقول له ماي ايمج وفروم ماي كمبيوتر، وتبدأ تروح مثلا الخريطة زي دي كده اهو، تبدأ تنزلها عندك على الشاشة بتاعتك وتقول موافق. ادي خريطة زي دي، طبعا بتكبرها وتصغرها حسب ما انت حسب طريقة الشرح بتاعتك. طبعا هنا منطقية العرض بتاعة الخريطة زي دي طبعا ما ينفعش ان احنا نرسمها بقى. منطقية العرض بتقولك انك انت تعمل لها موف ان وتجيبها مثلا بقى حسب الاتجاه اللي انت عايزة تخش منه على الشاشة، وممكن تختار زي ما احنا قلنا الايد اللي هي لها لها صباعين وتقول موافق. وتعالوا كده ونثبت الكاميرا، ما ننساش الكاميرا اهم حاجة. وتعالوا كده نشوف العرض بتاعها. خد بالك هنا الشاشة بقت سحبت المرة دي كده وجاب لك ادي الخريطة اهي. طيب عايزين بقى نشاور على اي معلومة جوه الخريطة، مثلا لو عايزين نشاور مثلا على الحدود الغربية لمصر، او الحدود الجنوبية، او الحدود الشمالية، او او الشرقية. عايز مثلا تشاور بقى؟ ممكن سهم، مفيش مشكلة. تعالوا كده نجيب ادراج سهم، اقول سيرش هنا كده واقول كلمة كلمة لاين. طبعا ساعات هو بياخد معاك وقت بس كده عشان ممكن يكون النت عندك ضعيف شوية ولا حاجة، فبياخد معاك وقت في التحميل، او ساعات اللي هو برنامج الفيديو سكراب بيهنج معاك فبياخد وقت. طب تعالوا كده نشوف، ممكن نكون احنا استخدمنا السهم ده قبل كده. شوف كده سهم نكون استخدمناه. السهم ده مثلا انا عايز اشاور على الخريطة، سهم زي ده كده اهو. نبدأ نحدد السهم بتاعنا واقول مثلا هنا اهو، واشاور على مين؟ على حاجة زي دي كده اهو. نظبط اللي هو الانيميشن 1 والترانزيشن مظبوطة كده. اثبت الكاميرا واقول له هنا بريفيو، يبدأ يرسم لك ويشاور لك على مين؟ الخريطة. طبعا ده بيكون بالتنسيق مع الصوت بتاعك وانت بتقول ان الحدود الغربية لجمهورية مصر العربية هي دولة ليبيا، يبدأ السهم بقى يترسم معاه. طب انا مش عايز احط سهم، انا عايز احط دايرة، مفيش مشكلة. ادراج صورة واختار الدايرة ونحطها مثلا المرة دي على الحدود اللي هي الجنوبية لمصر، ونحطها كده على دولة دولة السودان، ونخلي لونها مثلا لون مختلف، وليكن هنقول بقى هنا الاوت، ونبدأ مثلا نختار اللون مثلا هنقول الاحمر واقول موافق. ونبدأ كده نعمل بريفيو، هتلاقيها اترسمت على دي. نسينا نحط الكاميرا، فهرجع تاني على الوضع اهو، ونصغرها كده على وضع 100%، وابدأ اجيب الشاشة كده ونحاول ان احنا نكبرها شوية كده كويس اهو، ونثبت الدايرة على وضع الكاميرا ده كده، ونبدأ نعمل بريفيو تاني. حط لك دايرة على على السودان. طب انت عايز تحط دايرة والدايرة تبدأ تتحرك معاك مثلا من نحطها مثلا الاول على محافظة الاقصر، ثم بعد كده تطلع على اسيوط، ثم المنيا، وهكذا. مفيش مشكلة، عادي جدا. نحط الدايرة ونعمل حركة المورف. تعال نحط دايرة تاني اهي، هناخد الدايرة دي برضو اهي ونحطها المرة دي على محافظة مثلا وليكن هنقول أسوان. تمام كده. طيب نظبط الكاميرا معاك كده اخد نسخة كوبي واطلع مثلا احطها على اسيوط. نسخة تانية وعايزين نحطها مثلا على كوبي، ونسخة تانية على على اسكندرية. كده يبقى انا حطينا دواير على 3 محافظات. عايز بقى الدايرة بتبدأ تظهر وتختفي، عادي جدا.
احنا بدأنا من اول الرسمة دي. طبعا هنظبط الترانزيشن بتاعها مظبوط كده، واروح بقى لتاني دايرة ادخل عليها واختار الحركة هنا ايه، مورف من ايه بقى، لا من الدايرة الاخيرة، من اخر حاجة. نختار بقى من اخر حاجة، وانا عايز طبعا الدايرة تبدأ تختفي، فايه اعلم صح على كلير ان، ونظبط الوقت بتاعها. طبعا كل ما كان الوقت صغير كل ما كانت الحركة ايه بسرعة. عايز تظهر الحركة وهي بتتحرك من دايرة لدايرة، تخلي بقى الوقت هنا ايه، بدل ما هي صفر تخليها 1 مثلا ثانية، 1 ثانية، نقول موافق. تعالوا كده نظبط بس الكاميرا الاول على الوضع ده كده، ونبدأ نعمل بريفيو ونشوف الدنيا هتمشي ازاي. البريفيو من اول الدايرة دي كده، علم على السودان، بعد كده راح لأسوان، بعد كده ايه الدايرة اختفت من أسوان راحت لايه، لأسيوط. بعد كده من أسيوط تروح لمين، اسكندرية. نيجي لآخر واحدة، اخلي الحركة هنا مورف، ومن آخر من آخر واحدة، ونخلي طب نزود بقى الوقت كده ونشوف ازاي بتتحرك كده اهو، خليها مثلا ثانيتين، وتعالى كده نشوف الدنيا هتمشي ازاي. ونعمل بريفيو برضو من الدايرة دي. راح لأسوان، بعد كده انتقلت الدايرة، شوف بقى مشيت ازاي بسهولة. عايز تخليها بتنط نط كده، تيجي على الوقت بتاعها بدل ما هي الانيميشن 2، لا نخليها ايه 0، والترانزيشن برضو 0، ونسيب البوز زي ما هي عادي جدا، ونقول هنا ايه البريفيو من الدايرة دي. بص كده نط على طول من اسيوط لاسكندرية. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نجيب خريطة او رسم توضيح، ونبدأ نحط عليه ايه دوائر او حاجة معينة، او نشاور على حاجة معينة في الرسم. طب لو انت بقى مدرس علوم وعايز تجيب مثلا صورة جهاز هضمي وتشرح عليه، مفيش مشكلة، ادراج صورة. طبعا الصورة بتكون عندك على الجهاز، تقول فروم ماي كمبيوتر، وتاخد مثلا صورة الجهاز زي ده، الجهاز الهضمي، تقول موافق. عايز تحطها في الشاشة لوحدها، تسحب كده ايه لفوق، وتنزل الرسمة بتاعتك لتحت اهي بالمنظر ده كده. عايزين بقى ايه منطقية العرض برضو ايه، ان الصورة هنا ما تترسمش، تتحرك هنا ايه موف ان. نخش كده على اعدادات الرسمة، بدل ما هي درون خليها موف ان، وتتحرك من الاتجاه ده، ونختار الايد اللي هي ايه لها صباعين، ونقول ايه موافق موافق، ونثبت الكاميرا ونعمل بريفيو على الرسمة دي كده، او جات لك بالمنظر ده. طيب انت عايز بقى تشاور مثلا على الكبد، يبقى انت هتطلع سهل عادي جدا. هنجيب هنا الخط لاين، طبعا احنا استخدمنا خط قبل كده، وليكن الخط ده المرة دي، ونبدأ ان انا ايه اظبطه كده، نظبط بس الايه، ونسحبه كده، واقول ادي الايه، وعايز اكتب كلمة الكلمة. المرة دي بقى احنا مش هنكتب على الايه اللي هو البرنامج نفسه، هنرجع بقى للانكسكيب كده ايه كمراجعة عليه. ادي الانكسكيب، الخط طبعا زي ما احنا اتفقنا ازاي بننزله، وتختار الخط اللي انت عايزه. طبعا اول ما تيجي تكتب بتضغط على علامة الايه وجنبها الخط الصغير الاخضر ده، وتبدأ تكتب كلمة الايه الكبد. وطبعا تضغط على السهم ده، ثم على بيس او مسار، وتختار اول اختيار، وتحفظها عندك في الايه على الجهاز. وهتختارها تكتب كلمة هنا ايه اسم الرسمة بس الكبد، عشان لما تيجي ايه تختارها، وتروح رايح على البرنامج بتاعك وتعمل ادراج وفروم ماي كمبيوتر، وهتلاقي ايه الكبد اهي، وتبدأ تصغرها وتحطها هنا اهي. تمام كده. طيب نثبت الكاميرا على الوضع ده كده، ونعمل بريفيو. ادي الرسمة بدأت تيجي اهي، حط الايه الخط، شاور عليها، كتب كلمة الايه الكبد، وهكذا.